مهرجان الجونة هو لا محل نعرفوه اللي c'est toujours un grand festival واللي العباد تحضر له بالعام كامل، je dis bien العام كامل، مش الاشهر الاخرانيين bien sûr. والعباد الكل تبدا حاضره، يعني tiré par les quatre épingles، يعني عاطينو قدره، عاطينو قيمته، عاطينو الهودج نتاعو وكالفازات هذوك الكل. خولة باهتة فيا في الكلام اللي نجيب. الكلمة هذه ما نعرفش صحيحة ولا. هودج. قال محمد. الهوزج. تتقال. هودج ولا هوزج؟ لا، تتقال هي هودج، تتنطق هوزج. هوزج. هوزج بالخليجي شوية على المصري. بسكولتا. على الجول. قلت لكم مهبول، فهمتوني علاش قلت لكم مهبول؟ حاسيلو donc فما تنظيم وفما فما تنظيم وفما فما toute une charte تصير et ça c'est une référence، qu'on le veuille ou pas. باش نبدا بالفنانات نتاعنا توانسه. اللي انا يظهر لي توافقوا. اللي هما تيا grosso modo موافقين ومحلاهم ومنورين بالشبوبيه وبالفيانه، بالفيانكا وبالفيانه، je dis très très bien، الفيانكا والفيانه، ما فماش الزايد وما فماش الناقص. bon، ديما فما تعرف هكا يطير العين. voilà، نعديو. bon، توا par exemple باش نبدا بهند صبري. باش نبدا بهند صبري، استنى خلينا نركزوا امورنا. هما لا، هنا درة زروق، pour moi gorgeous. درة زروق انسانه، حتى سامحوني على الكلمه، نحطوش فوقها شوليقه تواتيها، يعني c'est une personne qui met en valeur et plus qu'en valeur les choses. يعني en termes de حوايج، de maquillage، de coiffure، d'accessoires، هي كي تبدا في بقعه c'est درة زروق. اللي magnifique. معنا ما نقولوا. قالك سي محمد؟ Magnifique درة، oui، كي يبدا القالب نقولوا القالب غالب donc. Voilà، درة pour moi c'est كان نحب نصنفها في l'élégance، c'est la Grace Kelly نتاعنا نحن. Là où tu la mets، elle marque son territoire et elle attire l'attention. وتخدم مع les looks. Et c'est très intelligent. خاطر il ne suffit pas d'être belle الايامات هذيا، il suffit d'être intelligente اللي بيه الفايده. خاطر تنجم تكون حتى ماكش ذكيه، ماكش شبابه، تكون ذكية تولي ذكيه. تعرف شنو اللي تولي شبابه، je veux dire. ولا تعرف شنو اللي يخليك تبرز على ذوك الكل. Donc نحكيو على les deux looks de درة، الاولاني c'est une robe كحلة. Robe fourreau، c'est une robe fourreau noire avec un bout de tissu اللي يخرج يعني qui fait le tour de، يعني ça fait un peu papillon et يدخل في ال manche en plus. Voilà، et ça fait une traîne محلاها، تقول مقربتها في حاجة. En fait. الروبه الثانية c'est une، انا pour moi c'est une robe de fée، on dirait les robes Disney اللي راهم على les BD Disney ولا les dessins animés، on dirait خارجه من فيلم fantastique. Vraiment pour le choix، vraiment bravo، bravo pour les choix، خاطر حاجة ياسر قويه. وانا je connais personnellement درة ونعرف اللي حطت مخها في باش pour le choix هذاك نتاع les robes نتاعها. Certainement. اي، ما تلعبش. فما خدمه. سامحني، في اللحظة هذه وقت دخل الدرة قص الضوء، يظهر لي شفت فيديو قص الضوء، قص الضوء في اللحظه، ولكن هي n'a pas paniqué وما دخلتش بعضها وقعدت واقفة بالروبه هذيك حتى اللي نرجع الضوء. C'était فازة على الاخر، معناتها الجمهور الكل. C'est très beau، c'est très beau. Donc انا pour moi c'est du top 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 على الاخر، ومانيش باش نقول top و flop. لا لا، يزينا. Voilà، مش c'est pas moi d'ailleurs. Voilà، اللي بعده يقوي سعدو فاطمة نصر. فاطمة نصر في الروبه الكل عجبني le haut، le bustier عجبني، le choix des couleurs il est magnifique. فاطمة نصر aussi c'est une belle femme. Elle sait se mettre en valeur، mais اللوطاني نتاع الروبه ما عجبنيش. كان توصف للناس. Voilà، الروبه c'est une robe fourreau كيف كيف، robe bustier، c'est un mélange orange et noir. توصل par moment au niveau de la taille تولي فيها كي الطبه من تالي وطبه من قدام، وعلى les côtés فما le fond de robe الاكحل قصير. Donc comme si فما jupe sur jupe sur jupe من قدام. هي روبه الفوقاني c'est une robe، زوز robes فوق بعضهم، واحدة طويلة واحدة قصيره، sauf que مستانسين نراو ديما روبه قصيرة من قدام ومن تالي طويله، هذوما على جناب. Voilà، donc ما عجبتنيش الحقيقة برشا، quoique الفوقاني. حتى la couleur محلاها. الفوقاني يعني le bustier de la robe il est magnifique، très bien taillé sur elle، و la simplicité نتاعها فاطمة نصر اللي يعني هي généralement ديما موافقة في. Elle la met très en valeur. هذايا فاطمة نصر. رشا معاوية، الحاجة الوحيدة اللي ما عجبتنيش اللي هي elle n'était pas à l'aise dans sa robe. Et d'ailleurs on remarque dans toutes les photos اللي هي مكالية الروبة بكتفها بال côté، خاطر الروبة je m'en fous، ماليش دعوة بالمصري، فهمتني؟ الروبة ماليش دعوة، donc تحس هكا elle n'était pas très à l'aise في الغوب نتاعها dans toutes les autres photos. بالحق؟ si، كي تثبت محلاها la couleur. دقيقة، كي تثبت تحسها مكالية الروبة. D'accord. فهمت؟ مكالية لا تيح، تخاف تتعرى، فهمت؟ Donc quand on met ce genre de robe، on doit يا تكون قدك قد قد وتكون انت مقتنعه بها، sinon c'est pas la peine. Voilà. Et la couleur، c'est une couleur tendance توا، l'orange il est partout. Apparemment، et ça lui va، محلاها. Et ça lui va. محلاها. Voilà. اقل واحده عجبتني. بالحق محلاها، محلاها. اقل واحده عجبتني. اي، نتعداو notre look. ريم سعيدي، ريم سعيدي بطبيعتها، يعني بطبيعتها ما شاء الله عليها كيما درة، elle n'a pas besoin d'artifice، mais انا j'aurais aimé لي الروبه تكون اكثر شويه، يعني كنت تنجم تعمل un effort. الروبه ظهرت لي sobre و يعني ريم انا نتبع فيها bien sûr، وراها تلبس وراها، يعني c'est la يعني en tant qu'ambassadrice qu'est-ce qu'elle met. كانت تنجم تحط حاجه encore نتاع red carpet، فهمت؟ هذا ça fait evening، ça fait evening، ça fait cocktail، ça fait après-midi. عشويه. عشويه، voilà، mais c'est très beau زاده، voilà، c'est très beau، voilà. يعني التوانسه الموجودين السنه شبين déjà، خمسة خميس عليهم، ومكياجهم مرتوب و moins d'artifices que الاخرين، et voilà، on est dans une palette محلاها، voilà. نكملوا هند، ما حكيناش على هند. هند انا قلت لكم من الاول هي c'était mon premier choix. هند اغزر لي، c'est très simple. هند ما عندهاش par exemple في ماهيش، نحكيو في الطول، ماهيش طويله كيما ريم، ماهيش طويله كيما درة، لكن هند tout ce qu'elle met aussi lui va، وتعرف هند اش تحط على بدنها. يعني ما rare وين رينا هند حتى حاجه hors sujet. يعني هند même la couleur صعيبه، راهو الاصفر صعيب، c'est réussi sur son teint mat. ال coiffure محلاها، يعني n'était pas coiffée d'une manière extravagante والروبة ظهرت vulgaire، non، elle était dans toute la simplicité et très glamour وقداش chic، chic c'est le mot، c'est le terme chic. هند voilà، محلاها محلاها محلاها. باهي، هذوما توانسه. مازال عندنا. لا، توانسه كملنا ولا شكون مازال؟ مازال عندنا. هذايا نادين نسيب، نصيب ولا هي نص تونسيه نص لبنانيه. مازال انيسه داود، انيسه داود ما حكيناش عليها. Donc هند، رشا، درة، ريم. انيسه داود زاد حسيت سنين كلهم لبسوا فرد لون الكل. او هو راهو حتى les étrangères، يعني les Égyptiennes ولا les autres artistes لابسين كلهم c'est la même panoplie pratiquement. Donc فما برشا اصفر، برشا اخضر، برشا orange، برشا، voilà. انيسه داود je pense que c'est، انا نحس من les manches c'est une création tunisienne، ما نعرفش. ما مش محطوط. راهي ما تلبس كان تونسي. تونسي. Voilà، et c'est très bien. Et d'ailleurs، pour finir ال côté يعني فنانتنا التوانسه، بهت شويه خاطر الكلهم لابسين des créateurs étrangers، الكلهم لابسين des marques، OK، mais je pense que فما عوامل تالي هبلوا علينا en tant que يعني en tant que créateur توانسه، و on était là، يعني الحقيقه on était là on était لل besoin تاعهم، يعني mais ما كان كي يجيو لتونس يلبسوا تونسي، كي برا ما يلبسوش تونسي، et je ne sais pas pourquoi. Pourtant كان هما يعيشوا في مصر وداخلين في الجوجمه نتاع الجونه، c'est que منظمين قبل بعام، يعني كان ils viennent ولا ils passent commande، يعني قطعتهم يكونوا حاضرين كيما هما يحبوا، خاطر هما كي يجيو لتونس باش يزوروا في JCC، يعني قال الراجل يطلعوا لك روحك باللغه. نتصور كيما دورة زروق راهي تخلص على ال Donc اي تخلص، لكن quand même انا j'aime de nos jours il faut changer les الحكايات، وماذا بينا نكونوا، لا، نكونوا نحن موجودين، تونس تكون موجوده في الجونه، why not؟ كيما هم حاضرين في الجونه نكونوا موجودين في الجونه. En tout cas محلي look ها. Oui، كل محليهم، الكل محليهم، التوانسه الكل محليهم في الجونه ومنورينا، voilà، c'est très bien. Concernant les autres، فما اللي باش تحكي على اللي عجبوك ولا اللي ما عجبوك؟ اللي ما عجبونيش. اه d'accord، اللي ما عجبوكش. مايا ذياب par exemple. مايا ذياب. مايا ذياب. تصويرتها، نشوفوا اللي علاش ما عجبتوش صالح. مايا ذياب على خاطر لابسه، انا حسيتها un déguisement وحسيتها un peu drag queen، حسيتها un peu too much pour ce qui en est. هذا ذوقي. من بعديك راهو نجم نقولوا لي العباد نجم تو باش تسبني على مايا ذيب خاطرها. لا، ما ريتهاش تصويره، نستنى باش نشوف تصويره باش نجم نحكم معاك. مايا ذيب. فاتتني. يعني ما يحبوش فيها. ما يحبوش فيها، اي. Les fans نتاعها. اي، les fans نتاعها ما يحبوش فيها، لكن صدقوني كي تراو مايا ذيب قدامكم، انا ريتها قدامي تفجعوا راهم. اي، متفاهم. انا pas ماهيش aussi belle. Beaucoup d'artifices, je dis beaucoup d'artifices. Après, c'est le système artistique. تلبس dark، تلبس cuir، تلبس لبستها. Elle ose، هي elle ose. هو راهو c'est osé ce qu'elle a mis pour الجونة. تصويره صالح. عندنا برشا. يعني ما عجبتكش صالحه؟ لا، ما قلتش ما عجبتنيش. لا، نسال فيك. محلاها، نسال فيك. لا لا، محلاها فينو. اه d'accord. فينو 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 فينو. برشا، par exemple منى شلبي ظهرت لي un peu démodée. ياسمين صبري peut mieux faire، يعني بالنسبة لي انا من كي تشوفوا نجلاء بدر. هذايا حلو. على الاخر، يعني c'est pas beau. ياسمين صبري en jaune. Voilà، يعني peut mieux faire الحقيقه. تحس un truc. راهو نحن ما نحكموش على التصوير، تشوفوا الفيديو زاده، تشوفوا كيف الروبه tombée على بدنها وكل شيء. ما عجبتكش برشا؟ لا، ما عجبتنيش. D'accord. Voilà، فما دينا شربيني زاده، يعني فما اخضر ال différence ما بين، مانيش باش نعمل توا peut-être un accident، واحد accident diplomatique، اما ما بين بناتنا وما بين الاخرين، نقولوا الاخرين، فما ذوق. بالحق. فما ذوق وفما raffinement، وهذيك قوتنا راهو نحن في تونس، يعني اللي بالحق عندنا ال finesse، عندنا le savoir. ما نعرفش تو كيما هذه، ما نعرفش، je comprends pas، je vois pas qui c'est، mais ما نعرفش، فما différence ظاهره ظاهره كي حطينا توانسه. انا كي عملت تابلو تاع توانسة ونتاع les étrangers. زعما ماكش محايد؟ لا، مانيش محايد. انا هكا قلت على رشا معاوية وفاطمة نصر شنو les petits défauts اللي عندهم في ال tenue، mais هاني نحكي هكا وهكا، فهمت؟ يسرا par exemple، j'étais très déçu. يسرا c'est très déçu، على خاطر يسرا c'est bon، يرى فما عمر، فما morphologie، يعني شو اسمها الاخرى زاد معروفه، هي لبسها كلها noir، malgré que نحب ال noir، فهمت؟ ليلى علوي qui était le symbole de la beauté de la femme arabe et tout ça et tout ça. شو اسمها؟ ديما. ما نعرفش، يعني malgré que هما راهم عندهم des créateurs، عندهم des stylistes، je dis pas créateurs، عندهم des stylistes على ريوسهم. عندهم هاني بحيري. عندهم برشا، عندهم برشا. ذوقها. اي، يعني هما المشكلة اللي في مصر يعني تضرب الساق في الساق وتقول لك يلزمني نلبس هكا، نحب نلبس هكا. Bon، تحب تلبس هكا، assume les critiques، voilà، après c'est يجوك من تونس اللي يقول لك. هذيا زاد كيف كيف برشا، يعني مش متبدنك يعني. تحسها منزل بوزلفه مش الجونه، بال orangé والبرتقال. اي، هو la tendance، c'est la couleur tendance. ما يعيشك ما تنقدش اللون. البرتقالي. Voilà. تعدل ال rose. هذوما ظهروا لي خارجين بالحق من الكرين تاع الروب نتاع العرسه نتاع اخر دقيقه، اللي هي منى شلبي ديك اللي بالابيض. ما يظهر هكا من بعيد، مانيش قاعدة نشوف. لا، شلبي، منى شلبي حسيتها، ما نعرفش، يعني عاد كان هي منى شلبي تخرج في tenue هكايا في الجونه، vraiment je trouve que Donc انت في كلمة فرحان بالاختيارات نتاع التوانسه، ولنا عوده في ال JCC اللي ذيك bien sûr. نحب نقول كلمه. قول يا خوله، بربي راني نحب توا منك. لا لا لا، ما يسالش، خلينا نفضل دقيقتين. عندنا الوقت نكملوا. عندي حق الرد. الرجال في الجونه ils étaient très très très، اي، الرجال في الجونه، يعني les artistes رجال، ils étaient très bien habillés، stylés زاد. Stylés. Stylés على الاخر.